السلام عليكم. ان شاء الله في الفيديو ده هشرح مسألتين على السريع كده عن الفوتو دايت. اول حاجه بيقول لي عندي حاجه اسمها الفوتو دايت، بيقول لي has a dark current. dark current ده اللي بنسميه حاجه اسمها الاي دارك. الاي دارك دي في عندنا هنا بنسميها بتساوي حاجه اسمها الاي دي بي. الاي دي بي ده بارامتر للفوتو دايت، تمام كده. طيب بعد كده بيقول لي ايه and a photo current. الفوتو كارنت ده اللي هو بنسميه اي بي. تمام، يبقى انا عندي كده الاي بي اللي هو الفوتو كارنت بتساوي 50 نانو is connected to a 10 كيلو ohms bias resistor. يبقى انا عندي مقاومه 10 كيلو. تمام. the input stage bandwidth مديني الباندويتس ب 50. تمام كده. 50 ميجا هرتز. بيقول لي ايه compare the photodiode and thermal noise contributions at room temperature. يعني هو عايز ايه؟ عايز يعرف انا دلوقتي كده كده الروم تمبريتشر في درجه الحراره العاديه بيبقى فيه نويز. النويز ده عايز يقارنه بالنويز بتاع مين؟ بتاع الفوتودايد، لان الفوتودايد طبعا اكيد هينتج عنه نويز. تمام. فانا عندي العلامه دي اللي هي اي ان بي تربيع، دي بس دي اللي هي مين؟ دي النويز بتاع الفوتودايد. ده النويز بتاع مين؟ الفوتودايد. النويز بتاع الفوتودايد ده هيساوي ايه؟ قال لي بيساوي 2 في كيو اللي هي شحنة الالكترون، في بي اللي هي الباندويتس، في اي بي اللي هو التيار بتاع الفوتودايد، زائد الاي دي بي اللي هو ده بيساوي عند ده بارامتر من البارامترز بتاعت الافيلانش دايد اللي هو بنسميه الفوتو ليكج كارنت. تمام كده. طيب احنا عندنا الاي دي بي دايما بتساوي الاي دارك. تمام. والبي اي ان دايود ده فوتو دايود الام بتاعته بتساوي واحد اللي هو الجين يعني. تمام. طيب في ام اس 2 زائد كي، فكده كونستانت زائد 2 في كيو بي في الاي دي اس. طيب نحل نعوض في الكلام ده. ده قانون المفروض هتحفظوه اللي هو القانون ده كله كده. تمام. طب نيجي نعوض هنا كده. الاتنين تنزل زي ما هي. الكيو اللي هو شحنة الالكترون بواحد وستة من عشرة في 10 أس سالب 19. البي اللي هو الباند ويتس هو مديها لي ب 50 ميجا هرتز، فتبقى 50 في 10 أس 6 في الاي بي اللي هو الفوتو كارنت اللي هي 50 نانو، يبقى 50 في 10 أس 9 سالب 9 سوري. طيب الاي دي بي قلنا ان هو الاي دارك اللي احنا بنقول اللي هو دارك كارنت 2 نانو، يبقى 2 في 10 سالب 9. نضربه في الام، واحنا كده كده البي اي ان الام بتاعته بواحد. واحد هيقول لي طب والكي دي نجيبها منين؟ مش مهم تجيبها اصلا، ان واحد اس اي حاجه بتساوي ايه؟ بتساوي واحد. زائد 2 كيو بي في الاي دي اس. الاي دي اس في المساله دي هو مش جاب لي سيرتها، يبقى الاي دي اس بصفر، فيبقى اكيد اي حاجه في صفر هتكون بصفر. نطلع الناتج كده. ده كده الناتج بتاع مين؟ ده الناتج بتاع النويز اللي ناتج من الفوتو دايت. طب تعالى معايا كده نشوف بالنسبة للروم تمبريتشر في درجة الحرارة العادية النويز اللي ناتجة من الروم تمبريتشر بس، اللي هي الاي ان ار اللي هي النويز الناتجة من التمبريتشر. تمام كده. بتساوي ايه؟ بتساوي 4 كي تي بي على ار. 4 ايه؟ كي تي بي على ار. الكي دي ثابت بولتزمان، التي درجة الحرارة، البي باندويتس، الار المقاومة. تمام. هنضرب 4 في الكي بواحد. ده الكي قيمة الكي 1.38 في 10 سالب 23 ده كونستانت. التي ب 300 كلفن لأن احنا بنعوض بالكلفن. وعندنا البي الباند ويتس ب 50 في 10 أس 6 يبقى هو ب 50 ميجا هرتز. طيب الار مديها لي ب 10 كيلو يبقى 10 في 10 أس 3. نعوض هنا كده تطلع لي كام؟ 82 و8 في 10 سالب 18. طبعا 82 اكبر بكتير جدا من ال 8 دي، ال 8 من 10. فبالتالي يبقى الريزيستور كونتريبيوشن اللي هو الريزيستور درجة الحرارة طبعا هتأثر على المقاومة، فيبقى التأثير بتاع المقاومة أكتر بكتير جدا من الايه؟ من الفوتو دايت. فيبقى تأثير المقاومة بيأثر على النويز كارنت، بيدينا نويز كارنت اكتر بكتير من الفوتو دايت. نيجي نشوف بعد كده المسألة اللي بعديها على نفس المسألة. بيقول لي ايه من هنا كده؟ في نفس المسألة نقدر نشوف بيقول لي مسألة تانية اهي نفس الحاجة. عندي بيقول لي a photodiode and bias resistor of the previous example للمثال اللي فات are connected to a high impedance amplifier. يبقى انا وصلت amplifier.
قال لي النويز سبيكترال دينستي او النويز سبيكترال دينستي اللي احنا بنسميها الاي ان، ده طبعا حاجه تبع النويز. طيب بتساوي ايه؟ 10 نانو فولت على هرتز اس نص. تمام. والاي ان اللي هو الكرنت بتاع الاي ان ده اللي هو الكرنت الناتج منها بيساوي ايه؟ 6 بيكو امبير في 10 على هرتز تربيع. ده كرنت ناتج عن ايه؟ عن التردد. تمام. طيب بيقول لي compare the amplifier noise to thermal noise. طيب هنقارن بقى الثيرمال نويز اللي احنا قلنا ان هي كتير بالامبليفاير نويز اللي احنا لسه شايفينها دلوقتي. القانون ده برضو هتحفظوه. القانون ده الاي ان اي تربيع اللي هو الامبليفاير نويز، الامبليفاير نويز كارنت بيساوي ايه؟ بيساوي 2 بي اللي هو 2 في الباند ويتس في الاي ان اللي احنا لسه جايبينها دي، بس هنعمل لها سكوير اللي هو مديها لنا دي، زائد الاي ان اللي هي سبيكترال دينستي للنويز اللي هي اي ان على الار الكل تربيع. تمام كده. هنعوض تعويض مباشر، الاثنين تنزل زي ما هي. الباند ويتس من المساله اللي فاتت هي 50 في 10 اس 6، الاي ان مديها لي 6 بيكو يبقى 6 في 10 سالب 12 هربعها، زائد الاي ان اللي هي 10 نانو يبقى 10 نانو يبقى 10 في 10 سالب 9 على ال 10 في 10 اس 3. 10 في 10 اس 3 دي اللي هي الار من المساله برضو، نربعها يطلع 3.7 من 10 في 10 سالب 15. لو لاحظنا المساله الناتج اللي فات ده اهو بالنسبه للريزيستنس هتلاقيه 82 في 10 سالب 18، انما ده 3.7 في 10 اس سالب 15، يبقى الرقم ده اكبر بكتير جدا. فبالتالي في الحاله دي نقدر نقول ان في الحاله دي الامبليفاير هو اللي بيدومينز اللي هو بيأثر بكتير جدا على التوتال نويز كارنت، على الكارنت بتاع النويز هنا في المسألة دي. انا كده خلصت المسائل اللي كانت معايا، وان شاء الله الناس تحل كويس